يعني قبل يومين 5 حالات. اليوم 9 انطوني دائرة صحة 2 واتصلوا بي دزوا لي القائمة 29 حالة. في مكالمة مسربة لمدير دائرة البيئة أحدثت ضجة ربما تنسف نفي مدير عام صحة نينوى حدوث إصابات بمرض إنفلونزا الطيور، أكد فيها حصوله على قائمة من صحة نينوى تحوي 29 حالة مصابة، 7 منها مؤكدة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك ابو عزام؟ اغاتي 100 مرحبا. والله بس خابرته ابو عبد الله اللي خابرك كم شويه قللوا من الدجاج والبيض، يعني اللي شو اسمه بالاكل، لانه الحالات انفلونزا الطيور على الزيد. يعني قبل يومين 5 حالات. اليوم 9 انطوني دائرة صحة 2 واتصلوا بي دزوا لي القائمة 29 حالة اليوم. وكل احيان الموصل، يعني السكر، يا رمجة، حي القدس، حي الميثاق، حي سومر، تطلع على الاطراف على الحمدانيه وتل عطا وحمام علي، يعني 29. 7 مؤكدات والباقي يعني ما مؤكد، اخذوا مسحات دم ودوها لبغداد. الدجاج المنزلي، الدجاج الذبح اللي ما هوني اكو دجاج تركي، بس اكو دجاج من الحقول يغلفونه ويدزونه بحي الجزائر انباع. شغله الانفلونزا هي انفلونزا عاديه كوي، بس اشني متسارعه، يعني متسارعه للموت. عندك الحنجره تصير عبالك سكيكين من السعلة، من النشلة، من الكذا وهذه. يعني احنا خلينا نبتعد عن هاي الشغلات شويه. مينا من المدرسة قد تبكي تقول له ماما ما اروح بعد، لان المديره قالت عندنا حاله مال انفلونزا الطيور ودوها على بغداد. قبل يومين دزينا موقف البغداد 4 توفوا ووحده بحاله تحسن، بس اليوم هسه خابرني ابو دائرة الصحة 29 حاله. هذاك اليوم الله وكيل 5 4 توفوا، بالليل تطلع الوزيره تقول ماكو كل شيء. ولكن حين ذهبنا إلى دائرته للاستقصاء عن الموضوع بدا جليا عليه الارتباك قبل أن ينفي ما قاله في المكالمة المسربة. بالنسبة للتسجيل الصوتي اللي انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، بالنسبة للتسجيل الصوتي هذا قبل بيومين أو 3 أيام قبل هذه، بالنسبة لنا فقط سمعنا، مو خبر مؤكد وإنما من الناس، فصار هذا التسجيل الصوتي. الشارع الموصلي مرتاب من هذا الموضوع ويترقب إجابات مطمئنة من قبل المعنيين. وكان مدير عام صحة نينوى في وقت سابق قد نفى حدوث أي إصابة بهذا المرض. لم تسجل أي حالة وبائية لإنفلونزا الطيور أو إنفلونزا وبائية في محافظة نينوى. مصادر طبية رفضت الكشف عن اسمها أكدت في وقت سابق وجود إصابات بمرض إنفلونزا الطيور في مستشفى السلام الحكومي، ولكن يبدو أن هنالك توجيهات بعدم إثارة هذا الموضوع، ما يجعلنا نعتقد أن مدير دائرة البيئة قد غير أقواله بعد الضغط عليه من قبل جهة معينة. عمر القاسم، سما الموصل.